الخيريه. حنا زينا صامدون لهذه الحياه، المعيشة المزريه، رغم الزيارة المولويه التي كانت في 2005. والان 10 سنوات من حياتنا ونحن نصادف الشارع والهيئات الامنية بدون حلول. نحن لا نعرف ماذا سيكون غدا. كلنا اخوان، كلنا يد واحدة. كبرنا في الخيريه، كبرنا هنا في هذا المجتمع هذا، ما عرفناش هاد الناس هادو كسلطه جراو علينا. الله غالب، نتوما عارفين الظروف اللي دابا حاليا في الدار البيضاء. الانسان واخا الحمد لله دابا حنا كبرنا وقادر اننا نواجهوا المجتمع، ولكن الظروف المعيشية حاليا صعيبه. ورغم الحمد لله قرينا ووصلنا واحد المستوى داك الشيء، بغينا نواجهوا المجتمع، ولكن راه الظروف صعيبه. واش غتمشي تكري؟ غتكري بشحال؟ تكري ب 2000 درهم ولا 1500 درهم وانت ما عندكش واحد ال salaire، واحد المدخول، واش غتواجه عبء الحياه؟ وراه الله غالب راه. كلنا اخوان، كلنا يد واحدة. كبرت هنايا وعشت هنايا، واخر المطاف يعني كبرت هنايا وعشت هنا. ومن بعد القراية ديالي طلعت على الدراسة ديالي، حيت الدولة اللي خرجتني من الدراسة وهزونا داونا للحي الحسني. من بعد الحي الحسني كانوا المسؤولين والادارة وداك الشيء كانوا كيشفروا وكيسرقوا. شفنا ريوسنا حنا ضايعين، فاش مشاو هما للحبس ناضوا المسؤولين جراو علينا، حنا ما عندناش فين نمشيو. جينا جلسنا في الخيريه، حيت هذه هي الام ديالنا وهذه هي الدار ديالنا وهذا هو الاب ديالنا، هي الخيريه، وكبرنا فيها وقرينا فيها وعشنا فيها. ولكن فين غادي نمشيو؟ فين غادي نمشيو؟ فين غادي نتصدروا؟ ما عارفين حتى شي بلاصة اللي غنمشيو لها. يعني فين باغي نخدم ما لقيتش، باغي نكمل قرايتي ما لقيتش. ياك الملك قال لهم ديروا لهم العيش الكريم وقادوهم في الادماج وقريوهم يعني ديروا لهم المطالب ديالهم، حقوا لهم المطالب ديالهم. فين هما هادشي اللي قال سيدنا؟ ما كاين والو، حتى شي حاجة ما اللي قال سيدنا ما كايناش كاع. قلوبنا تملأ التعاسة، قلوبنا تملأ. انا كنوجه لهذا النداء وكنحمل مسؤولية الناس، السلطات المحلية والسلطات الدولية بصفة عامه. كنوجه لهذا النداء صاحب جلاله الملك محمد السادس الله ينصرو، جا قال لهم خصكم تدمجوا لهم، تدمجوهم وتضمنوا لهم العيش الكريم. هاد الناس دارت خدمة شي يديها، جاو مع 5 ديال الصباح داروا الافراغ، فرقعوا لينا بيوتا، خداو لينا حوايج ديالنا، قال لك نتوما محكوم عندنا بافراغ. الافراغ كيكون مع 10 الصباح ماشي مع 5 ديال الصباح. هاجموا عندنا بواحد الطريقة، وهانا حنا فيما كنهضروا مع شي مسؤول ولا هادي ما كيعطيناش الوقت. كتهضر مع نائب الوالي ما كيبغيش يهضر معاك، كتبغي تطالب باش تهضر مع السيد العامل ما كيخليوكش. انا واجهت مسؤولين، هضرت مع مسؤولين ما جراو عليا فيهم مندوب اللي كان تعين في سنة 2014 في مؤسسة الرعاية الاجتماعية الحسني، كنهضر معاه ما بغاوش يواجهونا. المهم انا شحال ديال الاشخاص هنا؟ كاين 182 واحد. وداك الشيء علاش كان